السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ تتمنى انكم تكونوا لاباس وعلى خير يا ربي، وانتم تشاهدوا هذا الفيديو ويكون دخل عليكم هاد العواشر بالصحه والسلامه يا ربي وبطول العمر. وباش ما تمنيتوا ان شاء الله صحيحه ليكم ولوليداتكم. اليوم البنات جيت لكم فيديو جديد ان شاء الله، غادي نشارك معكم المطبخ ديالي، ندير لكم جوله فيه حيت درت فيه واحد التغيير وبغيت نشاركه معكم. قلت علاش لا ما نشاركش مع البنات التغيير اللي درت. يلا بقاو معايا بلا ما نطول معكم وقولوا لي الاراء ديالكم. يا البنات غنقول لكم بسم الله توكلنا على الله. تتمنى ان الفيديو يعجبكم وداكشي اللي المهم اي حاجه زدتها بالنسبه للناس جداد، اي حاجه زدتها في الكوزينه غادي نشرح لكم كل شيء. المهم البنات هنا درت الطابيه، ما كانتش عندي صراحه، كيمشيو جوج، وحده بحال هكا صغيره كتجي في الباب وحده كبيره كتجي حدا تحت من البوطاجي. كنت ما كنوريكم هذاك اللي مغلف بالزرق في البالكو، هذاك غير الفران مغطياه. خرجتو البالكو حتى تنحتاجو كنطيب في البالكو بحال هكا، بغيت نطيب شي حاجه. هذا مكان مهم كيجيو طابيات بحال هكا جوج. مره كنزيدها الوسط، ومره بحال هكا كنديرها كلها على حساب الماء. الا كنت كنغسل في المواعن ولا هكا. صراحه زوينه، ما فهمتش علاش انا كنت ما دايرهاش بالي وخديتها. صراحه تحمي من الارض بزاف كاع، وحق الله العظيم يعني ما كتبقاش الارض توسخ دغيا. هنا البنات في الدخله دايره هاد الطابله هادي، ديجا كانت عندي الطبله دايره هنايا في الدخله. بدلت لها غير هاد الناب ديالها، يعني القلع ديالها. خديت لها هذا فيه جوج ديال الجوايه، بغيتي ديريه على هاد الشكل هذا كديريه، وبغيتي ديريه على هاد الشكل كديريه. كان عندي قلع اخر وانا ناخذ لها هذا، عجبني بزاف زوين، درتو على هاد الجهه هادي بانت ليا زوينه، الاخرى مشعشعه بزاف. صافي وهنايا دايره هاد البلاكار هذا، دايره فيه داكشي اللي كنحتاج كل نهار، يعني داك المواعن اللي كنستعمل يوميا. وبالنسبه لهنا الكراسه اغلبيه الاوقات راه كنفطروا هنايا بحال هكا الا كان الصهد وما كانش. كنت غير انا وراجلي بوحدنا كناكلو غير تما في الصباح. لهنايا هادو اللي زدت صراحه البنات فنين كيحمقوا. درت جوج بالنسبه لهاد لي زيطاجير، خديتهم من هاد الطاجيرات خديتهم من ايكيا. غزالين البنات والله العظيم وحق الله غزالين بزاف وصحاح. كدير كل وحده فيهم 45 درهم. غير هو البنات الديفو اللي فيهم هو انهم ما عراضش، يعني اللي ما عندوش قراعي يكونوا رقاق راه ما غاديش يجزوا لكم شي قراعي يكونوا غلاظ. الا كانوا عندكم قراعي غلاظ وبغيتو تحطوهم بحال هكا فوق منهم خذوهم، ولكن ما تاخذوش فيهم هذيك البارتي اللي كتحبس. هاد البارتي هذه الطويله اللي كتحبس الحاجه باش ما تطيحش. المهم هنا البنات جيت نوريك كاينين وكاينين سابل ما فيهمش هذيك اللي كتحبس القراعي اللي كتكون قدام، تكون في الواجهه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني. هنا البنات هاد القراعي هادو غزالين كيمشيو ربعه. كل واحد بشحال كيبيعهم، انا غادي نقول لكم بشحال خديتهم. انا خديتهم 120 درهم اربعه. انا هاد البنات كل مره كنت كناخذ حاجه، ما خديتش كلشي في خطره، يعني كل مره كنت كناخذ حاجه. المهم تما درت لي باط ودرت داكشي اللي كنحتاج كل نهار. وهنا البنات هنا كنوريكم بلي ما فيهمش العرض بزاف. هنا البنات درت غير القراعي هادو كيتباعوا ب10 دراهم الوحده، غزالين حتى هما. خديت ما بغيتش ناخذ شي وحدين غاليين عاوتاني، غير هادو كل مره باش كنعمرهم. بالنسبه هنا مبقاش لي الكركاع، درت غير هذاك الفانيد كنبغيه كيعجبني ديال النعناع. صافي هنا درت اللوز والزبيب، وهذاك الورد راه حطيته تما كاضافه باش يفتح لي الطاجيره. هذا مكان. وهنا البنات غادي نشارك معكم حتى هذا البلاكار هذا كنت غادي نغلفه، ولكن في اخر المطاف ما غلفتوش حيتاش جاني اصلا فيه الباج في اللون ديال الزليج، قلت بلاش. هنا البنات دايره هذه كما كتشوفوا، دايره فيها المعالق مرتبه فيها المعالق وكل شيء. المواس فراقه كتباع ب 10 13 درهم عفوا. ودايره هنا الكيسان، وهنا هذوك الطباصل ديال البيضين ديال ولدي يعطيه ياكل فيهم. صافي ولتحت دايره غير الجبابن والطباصل اللي كيتحتاجوا كل نهار. هنا عاوتاني رجعت لكم البنات، هنا الثلاجه حيدت منها هذاك الشيء اللي كنت ملصقه فيها، هذاك الحروف وداك الشيء حيدتهم، كانوا كيبينوا الكوزينه في شكل. منين حيدتهم بانت الثلاجه زوينه. صافي هنا البنات غادي نوريكم فوق الثلاجه
البنات فوق الثلاجه دايره غير هذيك البريسه ديال بانيني والشبيكات ديال الخبز، وهذيك الشبيكه الحمراء دايره فيها عفوا الثومه، ودايره شي بكراطن هكا ديال كيسان اللي ما تحتاجوش كل نهار، وهكا دايرهم فوق الثلاجه حيتاش ما عنديش بلاكارات ما تيهزوش ليا بزاف المواعن صافي. وهنا جيت البنات نوريكم صراحه هادشي اللي علقت. كان الحيط خاوي ما فيه والو، حتى فوق البوطاجير ما كان فيه والو. بالنسبه للناس اللي ديما تيتفرجوا في الفيديوهات ديالي، خديت البنات هاد السيبوره هادي اللي كيتعلقوا فيها الكيسان، ما كتمشيش مع هذه اللي هازه دابا بيضه. هادو كيتباعوا في ايكيا ب5 دراهم الوحده. انا علقتها هنا، درت فيها البريكه والصفاره، وهذه درت فيها هذه ديال الورد، درتها فوق من هذه ديال هذه البنات اللي كتبان لكم فيها الكحل الحمر. هذيك راه صفايه ديال الماء، كتصفي الماء. صافي. هنا درت فيها غير هذوك لي طاس اللي تحتاجوا كل نهار، ما بغيتش نكثر عليا قوه التعلاق. انا اصلا ضد هذيك الفكره ديال نبقى نعلق في الحيط، غير علقت فيها غير لي طاس. وهادو البنات حتى هما خديتهم من ايكيا. غادي تقولوا لي بشحال الثمن؟ غزالين هاد القريعات، فنين كيحمقوني هاد القريعات، كانوا عاجبيني من شحال هادي، زوينين بزاف البنات والله العظيم. كيمشيو 4 ب 24 درهم، 4 الوحدات ب 24 درهم، والجاج ديالهم زوين بزاف بلا سيبورا بيان سور. السيبورا خديتها ب 45 درهم. راه معروفين في ايكيا، في اي وقت مشيتو راه تلقاوهم ديال العود وزوينه، وكتحيديها كتلصق بواحد الطريقه زوينه. يعني يمكن لك تحيديها تنظفيها وتعاودي ترجعيها، ساهله في التلصاق. وهنا البنات حطيت فوق البوطاجي هاد سيبوره هادي، وفيها يعني خشبه، وفيها قراعي بحال هكا زوينين وكبار وكيهزوا يا البنات والله العظيم. هاد الخشبه هادي بحال هكا، وفيها هاد السبيرات زوينين والله عجبوني بزاف. وحده درت فيها السنيده، وحده درت فيها السكر، وحده درت فيها اتاي. وبالنسبه للغلاقه ديالهم راه ديال الخشب، وفيها السيليكون من الجناب باش اي حاجه درتوها فيها ما تبردش ليكم. هما راه هادوك هادوك عفوا هادوك قراعي اللي دايره في الحيط اللي وريتكم معلقه في ديك الطاجيرات، هادوك راه ديال الزاج، ولكن هادو ماشي زاج، هادو راه غير بلاستيك قاصح. والغلايق راه في الديكور ديالهم البنات كيجي غزال. علقت كله، وانا ما كنتش باغا نعلق هذوك ديال اللي قامه تما، ولكن ما لقيتش فين غادي نعلقهم. جيت هنا نوريكم هاد التيو هذا البنات، هو العائق الوحيد اللي ما حاملاش انا دايز من تما. صراحه كنت بغيت يجي المعلم باش يصايب ليا، يدير لي حفر تما باش يدوز التيو باش ما يبقاش يبان، ولكن السيد اللي بغيناه يجي صايب لينا هادشي ما كاينش، كان مشى البلاد ديالهم باش يعيد. صافي ما بغيت نجيب حتى حد اخر، قلت من الاحسن حتى يفوت العيد ان شاء الله وغادي يجي السيد باش يقاد ليا التيو. صافي. وهاد الشبيكه هذه راكم عارفينها، عندي من شحال هذه زوينه بزاف. انايا عندي غير صغيره، نيت من الاحسن باش ما تبقاش هذيك الكبيره كتخليكم غير تبقاو جامعين الماعن حاطينهم فيها. هاد الصغيره بزز منك كتخليك انك تمسحيهم وتحطيهم في بلاصه باش تحطي وحدين اخرين. صافي البنات نفتح معكم هاد البلاكار، غادي نفتح معكم البلاكارات الفوقانيين هاد المره باش يجي الفيديو قصير ما يجيش الفيديو طويل. المهم البنات هاد البلاكارات هادو راه ما فيهمش طاجيرات، يعني ما فيهمش داك العود اللي كيكون فارق باش يجي الفوق والتحت، كاينين غير بحال هكا. وانا راح حاولت ننظم داكشي متيول يعجبكم حتى انا، حيت انا مسلكاني هاد القضيه هادي وجاتني براتيك. هاد القراعي البنات خديتهم حتى هما من ايكيا، ما بقيتش عقلت عليهم بشحال دايرين صراحه، زوينين بزاف. غير الرخاص كاع بزاف. قالوا تا بغيت نخرج وبانوا لي رخاص دايرهم في واحد الشبكه وانا ناخذهم. خديت غير زوج، وحده درت فيها زيت العود، وحده درت فيها الزيت العاديه. هادوك المنظمات اللي دايره فيهم البلبوله الى اخره. الذي هما عندي كنت خديت ب 13 درهم الوحده، بالنسبه لي كتهز كيلو، وبالنسبه لي كتهز 2 كيلو واقيلا ب 15 درهم ولا ما عرفت، مبقيتش عقلت. المهم راه عندي شحال شي عامين دابا، غزالين حتى هما زوينين. وهاد الشباكي هادو البنات راه كيتباعوا ب 13 درهم كبار، هما اللي حاولت ننظم بهم داكشي، ما يبقاش داكشي القراعي محطوطين فوق هذاك البلاكار كتبقاي مخربقه. اللهم تتعرفي الشبيكه باللي دايره فيها كل حاجه، راه كتجبدي غير الشبكه وتاخدي اللي بغيتي، كل شبكه واشنو دايره فيها. هادي خديت حاولت ناخذ شبيكات في الالوان باش ما ناخذش لون واحد
كيعجبني نخلط الالوان، يكونوا الوان بطبيعه الحال زوينين. انا البنات دايره هنايا هذيك مايزينا، ودايره الحلبه، ودايره تما اللويزه، وهاد القريعات هادو راه كلهم كانوا عندي، كلهم كانوا عندي. في داك القرعه البيضاء دايره الكاكاو، الشكلاط عفوا ديال الحليب ديال ولدي. صافي ومازال لي سباس لا بغيتي ديري شي حاجه اخرى صراحه. وهادو كانوا عندي حتى هما، هادو ما شريتهمش، هادو كانوا عندي من شحال هادي، كيجي وحده فوق وحده يعني بالغطا ديالهم، حتى هما غزالين وكبار. انا نوريكم شنو هازين ليا. شي البنات هادو راه زوينين وما كيشدوش لي سباس، غزالين. اللي ما عندهاش وبغات تشري قراعي باش دير فيهم بحال هكا الشعريه والدقيق وداكشي اللي كتحتاج كل نهار، من الاحسن تاخذ هادو زوينين. كاينين في ايكيا ولكن غاليين في ايكيا، هادو خديتهم غير من عند مول الماعن. هنا البنات دايره القزبر مطحون اللي كنصب به بعض المرات، دايره المروزيه، هنا الشعريه الصينيه، دايره القرفه وعواد، دايره تما القهوه، دايره تما اللوز ايفيلي او كاوكاو ايفيلي. صراحه غزالين هاد الشباك، ومازال لي سباس فين ديري حاجه اخرى. وبالنسبه انا اي حاجه كتشيط ليا يعني شي ميكا فيها شي حاجه ولا ساشيه فيها شي حاجه، دايره واحد السوبيره كبيره تحت من البوطاجي كنخشي فيها اي حاجه. يعني الا كانوا عمروا لي القراعي وبقاو لي في الميكات راه كنحزم الميكا وكنحطها في داك السوبيره اللي دايره تحت من بوطاجي. هنا دايره الزعتر والخميره، دايره الشوكولاط حبيبات، القرفه عواد، الاخر اي حاجه عندي بحال هكا كنحتاجها راه حاطاها هنا. المهم كيجي بحال هكا البلاكار منظم، وواخا القراعي راه بزاف لكم غادي يبان مرون وحطيتهم غير وخايب، هكا وحده ولكن وحده ملي غيجي كديري مرون شبيكات بحال هكا، اي شبيكات ماشي ضروري تشري شبكات، غير داكشي اللي عندك قضي به. راه اي حاجه واخا بعض المرات راه الانسان كيكون موفرين عنده كل شيء ولكن غير ما كيعرفش يرتب. هنا البنات دايره غير الطباص اللي ما تنحتاجهمش بزاف، ولي طاس والجبابان، راه هاز ليا هذيك الجهه هازه ليا تبارك الله. وهنا البنات دايره هاد الشباكي هادو دايره فيهم الطباص اللي تنحتاج جبيبنات بحال هكا ديال العسل والزبده وهداك الشيء. راه داك الشباكي منظمين ليا مسهلين ليا المأموريه. ودايره تما البراد وواحد زلافه ديال الشلاضه والطرموسه اللي كنحتاج كل نهار. صافي البنات هنا جيت نوريكم الكوزينه كيفاش جات غزاله، صراحه عجباتني. ومازال باغا ندير حتى خوامي ان شاء الله، حتى هما غادي نلصقهم. كل مره كنت كنشري حاجه، ماشي كلشي شريته في مره واحده صراحه. كل مره كنت كنشري حاجه وكنحط، كل مره كنشري حاجه وكنحط، حتى جمعت الفكره اشنو بغيت ندير. غير هو جا مع العيد يعني ما دروغريات سدوك، بغيت ناخذ عصيات باش نلصق الخوامي وهذه، ولكن ماشي مشكل. بعض المرات كنقول بلاش الخوامي يظلموا عليا، ما عرفتش مازال ما متاكداش واش غنعلقهم ولا ما غنعلقهمش. المهم الكوزينه جات بهذا الشكل هذا، نتمنى انها تعجبكم وتكونوا استفدتوا من شي حاجه. المهم البنات هذا هو الفيديو ديالي نهايته حتى لهنايا. المهم شاركت معكم داكشي البسيط اللي زدت في الكوزينه ديالي. حاولت ما امكن البنات ننظم كل حاجه تكون في بلايصتها. انا ما عنديش المواعن بزاف وداكشي، انا عندي داكشي غير شويه. ما شاركتش معكم صراحه تحت من البوطاجي حيتاش وصراحه هو مقاد وكل شيء. غير حتى الفيديو الجاي باش ما يجيش فيديو طويل بزاف، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونشارك شي فيديو جاي ان شاء الله ونشارك معكم تحت من كيفاش منظمه المواد النظيف، وكيفاش منظمه المواعن ديال الميكا وديال الكوامل وداكشي. راكم عارفين شنو كيكون تحت من البوطاجي. صافي هذا هو الفيديو ديالي. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ويكون فدتكم بشي حاجه. صراحه عجبوني هادو بزاف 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 بزاف. عجبني هاد القراعي هادو حتى هما درت فيهم غير هذاك الشيء اللي كنحتاج دائما، بحال سباكيتي والروز والعدس ولي بات اللي كنحتاج دائما. وهنايا هذاك الشيء اللي تنحتاج بزاف. بالنسبه للتمر كنت صراحه دايره هنايا، ولكن التمر ما كيليقش لي دابا مع الصيد، ما كيليقش لي انه يكون برا الثلاجه. من الاحسن رجعت التمر في الثلاجه وخليت تما غير اللوز والزبيب بحال هكا والكركاع ولا شي حاجه بحال هكا اللي ما تحتاج الثلاجه. هذا ما كان. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، والى فيديو جاي ان شاء الله ونعاود نشارك معكم اي حاجه، اي حيل درتها ولا شي تنظيم درتو، اي حاجه درتها وفاتني غادي نشاركها معكم من هنا لقدام. كنبغيكم بزاف وكنتمنى الفيديو الى عجبكم ديروا لي لايك البنات. يلا باي باي ليكم.